حبايبي شلونكم؟ إذا أول مرة تشوفون قناتي مية هلا ومرحبا بكم، نورتوني. إن شاء الله تعجبكم القناة وإن شاء الله تنال استحسانكم. إذا عندكم أي ملاحظة اتركوا لي إياها بتعليق وأكيد راح أرد عليها. اليوم راح أشارككم يوم من الصبح إلى ما نقول إلى يومين يعني. هاي بالليل تبلت صدر دجاج عندي قطعته وتبلته. أنا مشاركتكم قبل التتبيلة هاي هي راشي ولبن وليمون وشوية خل أبيض وباربيكا وبهارات وماجي، أخليهم وأتبل بهم صدر الدجاج كيفكم من ساعتين إلى يوم. أنا تبلتهم من الليل وثاني يوم الصبح يعني شويناهم. أبونا كان مشتيهم بصراحة، وهو هم يعتبر ريوق خفيف ومناسب، خصوصا أنه هو يتبع حمية. هنا هاي القبق الجيلاتين أو السيليكون كلش مفيد، أنصح به. تقريبا يجي بيه 6 ب1000 دينار وكلش مناسب. لو ب1000 لو ب2.5 والله ما أدري، من زمان ما أخذته. بحيث أي طاسة أو لجانة ما عندها قبق يقدر يعني تقدرون تستخدموها إلها. هنا شيشناهن وهذا كان الشكل مالتهن. وراح نبلش وياكم غدا. طبعا هواية بنات يتصورون انه اني روتيني يبدي، يعني يقولوا لي شلون بنات انتوا تشوفون جزء بسيط من نهار كامل، فاحنا هنا مو بس يعني انتوا تشوفون الشي ملخص ليوم، بس اليوم طويل. واكيد اني همين ما الحق، يعني بعض خطايا يكتبوا لي يعني احنا عندنا قصور بالبيت. كنا عندنا قصور، بالعكس أنا هم عندي قصور وهم عندي نواقص ببيتي وهم عندي حاجات أسعى إنه أحققها. فماكو أحد كامل، كلنا إحنا ما كاملين. هنا أنا جبت للغدا طرشانة، طبعا انتو تسموها مرقة يجوز القيسي. كلش بها أوساخة هواية تكون، فنقعوها قبل بساعتين ونظفوها قبلها كذا مرة وغسلوها كلش زين، لأن تعرفون بالتخزين وبالضام يعني هواية يعني شلون تجمع عتربة وأوساخ. هنا أنا بلشت أحضر بالغداء. هنا حمست شحم وراح أطبخها بالشحم وبالزيت مال الشحم، وشوية همين ويا لحم، وراح أبلش أحمسهم كلش هواية الما أشوف يعني شلون ذبلوا المواد كلهم وذبوا منتهم. أضيف لهم مي. طبعا أكيد انتوا تعرفون هاي الطريقة، بس يعني هو يجوز تجيكم فكرة الغداء، يجوز تجيكم فكرة الفطور. إن شاء الله تفيدكم هاي الطريقة وإن شاء الله تستفادون من الوصفة. يعتبر الطرشانة هي طبق جانبي والبعض يعتبرها وجبة أساسية، حسب من عائلة لعائلة يفرق الموضوع. كتبوا لي انتو تعتبروها طبق رئيسي او طبق جانبي. هنا انا بلشت يعني اضيف المي وضفت هيل، ضفت همينة 3 من خاشوقتين الى 3 خواشيق شكر على مود تصير حالاتها متوازنة ومتعادلة. وهنا يعني اجرب كل مرة اجي اشوف يعني طعمها والاستواء مالتها زين او لا. طبعا أنا يومي بصراحة أقسمه ل3 أقسام. أول قسم إنه أقوم وأغسل وأفرش أسناني والجهال كذلك، يعني مشاركتكم روتيني وياهم، تقدرون ترجعوا له بالفيديوهات القديمة. وعندي هواية فيديوهات أني شارحة بها الروتيني. بس يومي يعني بالي يعني أول ما أقعد أقسمه 3 أقسام: النفسي والللبيت والجهالي. هيجي مقسمة يومي. وأكيد بين هاي الأشياء هي فروضنا وصلواتنا، أكيد هاي شي يعني منتهين من عنده. فأكيد أول شي أبلش قلت لكم بنفسي أغسل، وبعدين أتوجه للغرفة أشوف شنو أرتبها، وكذلك الجهال أشوف اللي محتاج أسبحه اللي محتاج أبدله. وبصراحة أنا ما أنتبه للريوق أول شي، أبونا كلش يهتم لفقرة الريوق. يعني أنا مجرد ما حضر الريوق والتفت لشغلات البيت الأخرى، وبعدين أفكر إنه الغدا شو راح يصير شو راح أسوي.
هيجي يبدي يومي. وهمين أمرار يصير بي هواي كعاكيل، وهم أمرار يصير بي هواي خربطات، مثلا أنا مخططة هيجي أسوي شي وبعدين شوف هنا الطرشانة عندنا أبونا يحب عليها لوز وأنا ما أحب عليها هاي اللوز، فسويت كاسة إلى ضفت عليها اللوز، والكاسة اللي ما عليها لوز. قلت لكم ناس تعتبرها طبق جانبي وناس تعتبرها طبق رئيسي، مثل ما شفتوا أنا مخلية طرشانة وياها مرقة فاصوليا، وانتو اللي يعجبكم ضيفوا. هنا أنا بلشت وياكم. طبعا شوفوا هاي أنا تعمدت أن أخليها كذا يعني شهر بصراحة، مو ما شهر واحد، وبصراحة هم ما كان عندي وقت، بس تعمدت انه اشارككم هذا الفقرة على مود تشوفون انا همين ما عندي وقت، همين انشغل، همين افهم عن اشياء، مو ما حد كامل. ما نشوف الروتينات اللي دا تنتشر ونحس انه الناس ها شوف عندهم وقت. لا لا، ترى كلنا الله يعيننا، الدنيا دا تركض والوقت دا يمشي بسرعة مو طبيعية، فلازم احنا نركض وبسرعة بسرعة ننجز. هنا نشوفوا قدامكم راح فرغتها يعني من محتواها، راح افرغها. هنا اشوف الصدمة، لا تتفاجئون. وتعمدت اني اشوفكم هذا المنظر على مود تاخذون طاقة، وعلى مود لا تتصورون انني مثالية، بالعكس اني حالي من حالكم، همين اكو اشياء الحق عليها واسويها، واكو اشياء الله يعيني الحق عليها ان شاء الله. واكيد اكيد احنا ناس تحفز ناس. من اجي اشارككم اني يصير عندي طاقة او حافز، وانتو همين ما تجون تشوفون الفيديو راح يصير ان شاء الله عندكم طاقة وحافز، وتقومون تقضون الاشياء اللي عليكم. هنا اول بداية شفتوني شلت الجزء الكهربائي ومسحته بكلينس مرطب، شلت هاي الاسفنجة الفوق ونظفتها غسلتها وخليتهم ينشفون على جهة، وجيت على هذا الجزء وفرغته، تكرمون من النفايات اللي كانت بيه. وإجيت على هذا الجزء الثاني همين غسلته أول بداية بالفرشة، وأخرت من عنده هذه الأشياء اللي عالقة بيه هاي كلها. تعرفون شنو؟ الصوف من الزوالي، من حتى هدومنا ترى تذب أمرار هيجي أشياء وتتجمع يعني تتلفلف ناس على ناس وتصير هيجي تكتلات. قبل تقوم المكنسة ما تشفط زين، فتعرفين انه هي قالت يبو نظفوني. طبعا قلت لكم اني هواية عندي مسؤوليات همين بالبيت، وكل مرة عندي هاي المسؤوليات. والله يعيننا والله المستعان. ان شاء الله ربي يمدنا بالصبر والقوة والطاقة. الكل ام بيت، ما حد كامل وما حد مثالي مثل ما تشوفون. كنا عندنا هاي الهفوات، وكنا عندنا اشياء يعني شلون ملزومين احنا بيها، بس نحاول على قد ما نقدر انه نقضيهن حسب وقتنا وحسب طاقتنا همين. هنا وياكم حاولت انظف هذا الكيس مالتها، المكناسة الداخلي. حاولت انظفه كلش زين، اول بداية من الاوساخ اللي كانت بيه، وبعدين رجعت عليه بالفرشة وبعدين بالمي وزاهي. غسلته كلش زين ونشفته بحيث حتى بس شوي رجعت عليه. لأن إذا هو برطوبة وضميتوه أو يعني شلون رجعتوه بالمكنسة يصير بريحة كمخة كلش ما طيبة. فانتبهوا إنه يكون هذا الشيس ناشف تماما. البعض يحطوه بالغسالة، بس بصراحة أنا ما أحطه بالغسالة، أنا ناظفة بيدي. ما أعرف بعد، بس شايفة اكو بعض يحطوه بالغسالة. هنا أنا ورا ما نشفت الغراض تماما جيت رجعت وش صفطتها، وابدا حطيت هاي الاسفنجة اللي يعني وخرتها وغسلتها، وحطيت هاي شوفوا شلون ناشفة تماما. واذا تقدرون ضيفوا هنا بودرة تصير ريحة طيبة. شفت مرة اعتقد ام رسل ضافت بودرة تقول تصير بيها ريحة، بصراحة أني كنت مستعجلة بس أريد أكملها بسرعة بسرعة لأن جهالي شوفوهم هم طول الفيديو مشاركيني، الله يحرسهم يا رب ويخليهم. هنا تعرفون هسه موسم تغير جو، فحبيت أشارككم. هاي بنية دزت لي هذا الجهاز وتقول هذا كلش زين للوجه. تعرفون موسم تغير الجو دائما وجهنا يتقشر وهيجي أمور، فلازم تهتمون ببشرتكم كلش بهاي الفترة. هنا حبيت همين أشارككم بألعاب. هذني الألعاب أنا ماخذتهن من أهلي. بصراحة ما أعرف وين يعني تلقون مثلهم، بس من زمان يعني عندنا وإحنا صغار وكلش استفادينا منهم. خصوصا أنا استفادت منهن الجهالي، مثلا الأشكال تكرمون الحيوانات، خصوصا الجهالي وأشكالهن ومواقعهن، وهيجي ألعاب تفيدهم هم
يعني هواية قبل أنا منزلة فيديو سألتوني على الأشياء الألعاب اللي تزيد من الذكاء وتطور من نمو عقل الطفل، فأنصحكم بهذه ألعاب كلش مفيدة وتزيد من استيعاب الأطفال. طبعا الآدم أني أجي وأقول له هاي الأحرف شنو. أنا حاشيت لكم قبل الفيديو أنه هو مو كل شي يجمع ويركز بسبب انه هو عنده فرط حركة وتشتت بالانتباه، فمو كل شي يحفظ الاشياء فاعاني شوية لما يحفظ الكلمات. فارجع عليه كل فترة اخرى، اني ارجع عليه كل فترة واخرى وارجع عليه وهم الكاناسي. وهنا أنا أشارككم شي أكيد دادا ياخذ همين وقت إنه يفتهم ويريد هو همين يشارك. فدادا شنو أخليه يجمع الألوان مثلا أول أقول له أقرأ الأحرف، أحاول إنه أعلمه من هسه. مثلا أقول له اجمع لي الألوان، اللون الأحمر اجمع لي إياهم. فاثنيناتهم أحاول إنه أوازن بيناتهم بهاي الأمور، لأن واحد يغار من الأخ إذا أهتم بواحد وما أهتم بالثاني. شاركتكم أنا الموضوع وهذا الفيديو مشاركتكم بذاك الفيديو سابق هم شلون صار معارك من يعني يوصل وقت الدرس مالتهم. فهذا كان نظامي وهذا كان روتيني بالنهار. قلت لكم أقسمه 3 أجزاء، وهاي الأجزاء تقضي النهار بسرعة بين النفسي وبين بيتي ومطبخي وشغلي وبين جهالي. وتقضي الأمور. قبل أول ما فتحت القناة كنت من أقعد أول شي ألزم الموبايل، فشفت هذا الشي كل شي ياخذ وقت من عندي، فقمت أبد ما ألزم الموبايل إلا للتصوير أو أكمل كل شغلي يلا ألزم الموبايل. لأن تعرفون يعني الرسائل هواي تجيني وأنا شاكرة اللي يرسلوا لي، وبناتي شيء كذا أنا أحبهم وممنونة لهم تواصلهم وياي، بس حسيت إنه دا ياخذ دا أقصر بحق بيتي. رجعت رتبت أولوياتي، آخر شي صرت ألزم الموبايل، أول شي أقضي كل شغلات البيت وجهال. ولهنا انتهي فيديونا، أترككم بحفظ الله وأمان. تذكروني بدعوة حلوة، لا تنسون إذا عجبكم الفيديو شاركوه وحطوا له لايك حتى يرتفع أكثر ناس تشوفه. مع السلامة.